انتوا بتكرهونا ليه؟ السعوديه بتكره مصر ليه؟ حد يفهمني، السعوديه بتكره مصر ليه؟ بتكرهونا ليه؟ ايه الكره اللي جواكم لمصر؟ ايه الكره اللي جواكم لمصر؟ بتكرهونا ليه؟ حد يقول لي، حد سعودي يرد يقول لي انتوا بتكرهونا ليه؟ مصر عملت لكم ايه؟ الكويت بتكره مصر ليه؟ الامارات بتكره مصر ليه؟ قطر بتكره مصر ليه؟ البحرين، الاردن، كل الخليج بيكره مصر ليه؟ دي النغمه، دي النغمه اللي عماله تصدر لبعض الناس. مين اللي قال لحضرتك السعوديه بتكره مصر؟ مين اللي قال لحضرتك الخليج بيكره مصر؟ ودائع موجوده في البنك المركزي عندك بالمليارات من السعوديه ودول الخليج، هيكرهوك ليه؟ مين اللي شحنك؟ مين اللي فهمك؟ مين اللي لاعب في اعداداتك؟ معرفش. في ناس ورا ده، في ناس ورا ده، في ناس بتزكي ده وبتغذي ده، في ناس بتزكي ده وبتغذي ده عشان يعزلوك عن محيطك العربي، عشان يعزلوك عن اخوانك. انا بتكلم بعقلي. مين اللي شحنك على الخليج؟ انت بتحب بلدك؟ اهلا وسهلا، حب. بتحب مصر؟ كلنا بنحب مصر. بتحب جيشك؟ كلنا بنحب الجيش. بتحب بلدك تكون اعظم بلد في العالم؟ بنحب ده. والخليج كمان بيحب بلده. كل سعودي بيحب بلده، بيحب جيشه، بيحب مليكه. فانت ما تشتموش مش هيشتمك، فانت ما تهينهوش مش هيهينك، فانت ما تقللش منه مش هيقلل منك. بس في ناس ورا ده. شيلوا من راسكم ان الخليج بيكرهكم، شيلوا من راسكم ان الخليج بيدبر ليكم، شيلوا من راسكم ان الخليج بيخطط ليكم. مفيش الكلام ده، مفيش خالص الكلام ده، مفيش خالص الكلام ده الا عند المعتوهين، الا عند السفهاء، الا عند المدفوع ليهم. فكر شويه، اشتغل بعقلك شويه، سيبك من الوهم اللي في راسك، سيبك عمال تقول اي حاجه وتغذي اي حاجه. مين مصلحته سنح لي؟ مين مصلحته يكرهك في محيطك؟ عايز يعزلك. اللي بيعمل كده عايز يعزلك زي ما اتعزلت غزه. اللي بيعمل كده عايز يفرق بينك وبين اخوانك وبينك وبين اهلك. خليك واعي، خليك واعي. العالم العربي كله عارف ان مصر دولة تقيلة، دولة لها تاريخ، دولة لها عمق، دولة فيها سياسة، دولة فيها كل حاجة. لكن النهاردة الدول لا تقاس بالتاريخ بس، الدول لا تقاس بالتاريخ بس. الخليج عمال يجري يتقدم نفرح له، الخليج عمال يسبق نفرح له، السعودية عمالة تسبق نفرح لها. انت كمان اشتغل. الناس بتشتغل عشان تكبر، الناس بتشتغل عشان تطور، الناس بتشتغل عشان تكون في مصاف الدول. انت عندك حضارة مفيش حد ينكرها، انت عندك تاريخ عميق مفيش حد ينكره، انت عندك موارد مفيش حد ينكرها. لكن دول عايز تكبر حقها، دول عاوزة تكون رائدة حقها، دول عاوزة تكون في مصاف الدول حقها. ليه تحجر عليها ليه؟ انت كمان اشتغل. التاريخ بقى لوحده مش كفاية، التاريخ يا فندم لوحده مش كفاية. اشتغل على نفسك، اجري. هم عمالين يجروا واحنا مش قادرين نلحق. شيل من راسك ان البلاد دي بتكرهك. من فضلك شيل من راسك ان السعوديه بتكرهك، ان الخليج بيكرهك. مستحيل يكرهوك. ايه مصلحتهم؟ لو انت انضريت هم هينضروا، لو انت تأذيت هم هيتأذوا كده. احنا عاملين زي العصبه، لو انشال منها تقل قوتها، لو انشال منها تقل قوتها، لو طلعت مصر، لو طلعت السعوديه تقل قوتها. ده هدف وراه ناس. ارجوك افهم، ارجوك افهم. سيبنا كل حاجه والنهارده بنتكلم. ماكرون جه العريش وشاف المرضى في العريش وقال هناك هعترف بفلسطين. اهلا وسهلا. لا ده السعوديه اللي ضغطت على فرنسا عشان نعترف بفلسطين. اهلا وسهلا. هو السعوديه ايه ومصر ايه؟ هي السعوديه ايه ومصر ايه؟ هي مصر ايه والسعوديه ايه؟ بيكملوا بعض يا اخي، اخوان يا اخي، حبايب يا اخي، مصلحتنا واحده يا اخي، مصلحتنا واحده. احنا عايزين العالم كله يعترف بفلسطين، عايزين الشعب الفلسطيني يفوق، عايزين الشعب الفلسطيني يعيش. مفيش خطوه تعملها السعوديه والخليج الا نازلين دب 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 دب. فوقوا ارجوكم،
فوقوا ارجوكم، سيبكم من الهوس والعبط والكلام ده. حب مصر قد ما تحب، لا غضاضة على ذلك، دافع عن مصر بكل وسائل الدفاع، لا غضاضة في ذلك، لكن لا تهين أحد، لا تقلل من شأن أحد، لا تقلل من جهد أحد. افهموا، افهموا أرجوكم، افهموا أرجوكم. الخليج مش ضدك، السعودية مش ضدك، ولا مصر ضد الخليج، ولا مصر ضد السعودية. افهموا، افهموا لو سمحتوا. إن كانت الجهود المصرية مع ماكرون إما كان في العريش وبزور المرضى أهلا وسهلا، إن كانت الضغوط السعودية على فرنسا وغيرها أهلا وسهلا. هذا الجهد المبذول ما فيش حد ينكره، وهذا الجهد المبذول ما فيش حد ينكره. النهارده السعودية عاملة مؤتمر كبير جدا جدا لدعم الاعتراف بفلسطين. نقول لها شابوه، نقول لها شكرا، نقول لها مليون تحية ليكي. هي السعودية إيه وإحنا إيه؟ هي السعودية إيه وإحنا إيه يا أخي؟ افهموا يا حبايبي، افهموا يا حبايبي، افهموا يا إخواني، افهموا يا أصحاب العقل. ليس هناك فرق بين مصر والسعودية، الاتنين جناحين الأمة، الاتنين عينين في راس. افهموا إن كنتوا حابين تفهموا. حافظ الله مصر، حافظ الله الخليج، حافظ الله المملكة.